ها قد خسر يده اليسرى. أتريد أن يأخذ بونو مكانك؟ والآن الزمي حدودك. قد يصيبنا هجومه. هيا بنا. عندما يغضب يطلق قوته في وجه كل من حوله. حاولنا مرة مشاهدة قدرته وكدنا نلقى حتفنا. قوته مداها واسع وتنشط عندما يغضب، لذا ليس هناك ما يكبحها. إن أصابك هجومه الذي سيستعمله فستموتين لا محالة. ماذا؟ أهجومه قوي كل هذه القوة؟ سحقا، أريد رؤيته. ماذا؟ متى بدلت ملابسك؟ يبدو لي أنك صرت أقوى مما كنت عليه. سأرد لك الساعة ساعين. احترقي بهذه الحرارة. حافظ الألم.